رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. واذكر في الكتاب إبراهيم. واذكر في الكتاب إبراهيم. إنه كان صديقا نبيا. إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. ولا يغني عنك شيئا. ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان. تعبد الشيطان. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب. يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. أراغب أنت عن آلهتي يا
عن آلهتي يا إبراهيم عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا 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 قال سلام عليك قال سلام عليك قال سلام عليك قال سلام عليك سأستغفر لك ربي سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا إنه كان بي حفيا حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي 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 عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا وناديناه من
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا وكان عند ربه مرضيا وكان عند ربه مرضيا وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا إنه كان صديقا نبيا إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا ورفعناه مكانا عليا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا فسوف يلقون غيا فسوف يلقون غيا فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب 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 عدن التي फिर से पढ़ें जन्नाती جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا إنه كان وعده مأتيا مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما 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 ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا
رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته فاعبده واصطبر لعبادته فاعبده واصطبر لعبادته فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا هل تعلم له سميا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.